السلام عليكم. كيما في الفيديو اللي فاتوا راح تلقاو تحت في ديسكريبسيون دي ريفيرونس تفهموا بهم لاناليز ادانا ولا كالكيل دي سويفون حوايج هكا اللي راح نخدموا بهم في ليكزو 3. ليكزو 3 واش يحوس منا زوج حوايج. أه نبروفيو باللي كاين دو غرامير، هذا اللي هنا فيه اس بريم والاو والدو فيه الاو والاو. يحوسنا نبروفيو بلي هذا أدانا وهذا أدانا. بون إذا كان أدانا وإذا كان هذا أدانا، نشوفو إذا لي مو إبطا راهي كان يناليزيها الجرامر الأول، والمو دوزيام هذا يناليزيه الجرامر الدوزيام إذا كانوا دي جرامر أدانا. بون باش نفهمو شو جرامر أدانا، لازمنا نبروفيو هاد لي بوان. يكون نون امبيغوي، ويكون نون ريكيرسيف اغوش، فاكتوريزي اغوش، ولا طابلو داناليز تكون فيها في كل كولون تكون فيها فرد راك دو برودكسيون. هذا واش حكيتو واش كاينه في الكور على لا طابل داناليز، ومن بعد نعاودو نوليو للطرف هذا باش نفهمو خير مع ليكزامبل. نكملو نبداو بلي طاب الاولى هي الكالكيل دي برومي. الكالكيل دي برومي حكينا عليها في ليكزو دوزيام. هاو الالغوريثم اللي عندنا شايفين عليه نورمالمون اذا كان اسمه البرومي تاع اكس والبرومي تاع ايكغيك ان، اذا كان ايكغيك ان نون تيرمينال وما كانش ايبسيلون، لي برومي تاعو هما البرومي تاع اكس. اذا كان تيرمينال هذاك هو بعد اللي راح يكون هو البرومي تاع اكس. اذا كان ايبسيلون شوفوا الايكغيك اللي وراه، وهذاك عاد هما لي راك اللي عندنا لهنا تاع كالكيل دي برومي. بون اذا كان ثاني البرومي نون تيرمينال كما قلنا ويكون ايبسيلون، نحطو ايبسيلون في لي برومي تاع اكس. قال كده يكون ديريكت كما في الالغوريثم هذا. عندنا ها من هنايا ديريكت دو برودكسيون اللي عندنا. لي برومي تاع اس واش راح يكونوا لي برومي هذو تاع لو مو هذا، و لي اونيون لي برومي تاع الا. لي برومي تاع اس بريم راح يكونوا لي برومي تاع او اس ماجيسكيل اونيون لي برومي تاع او مينيسكيل، والاو حيكونوا لي برومي تاع هي البرومي تاع بي. ها لهنا باش يجي عندنا لي برومي تاع اي او تي اس بريم هو الاي. جبناها من لاراغل تاع هذه البرومي تاع اكس، والاكس اذا هذه تاع سي اكس اذا نون تيرمينال، اذا تيرمينال برومي تاع اكس هو اكس بعد. البرومي تاع الأ هو كيف نفس لا ميم راغل اللي هي تروازيام هذه اللي لهنا. لي برومي تاع او اس كيف نفس لا راغل ايبسيلون، لا راغل اللي قبل اللي هي الدوزيام اذا كان اكس نون تيرمينال. اكس ايبسيلون سي اجوتي ايبسيلون دون لي برومي دو اكس. والبرومي تاع او هو البي اللي جبناه من لا راغل هذيك بعد التروازيام اللي كاينه هنايا. الجرامر جيدو بنفس البرانسيب نحسبو لي برومي تاع جرامر جيدو. قلنا برومي سمان تاع او راح يعودو برومي تاع المو هذا انيون لي برومي تاع المو هذا. لي برومي تاع الاو راح يكونوا لي برومي تاع البليس انيون لي برومي تاع لي طوال. حيعطينا هذه الريزيلطا اللي لهنايا. الكالكيل راح يكون ديريكت نطبقو الاخر ديريكت. حنسحقو الراجل هذه اكس اذا تيرمينال. هذا هما اللي خدمنا بها في لي دو كالكيل هذا. دوكا كي حسبنا لي بروميي نعاودو نوليو لا راجل تاع نخرجو بها لالغوريثم دو كونستريكسيون تاع طاب داناليز. طاب داناليز كيما يقول هنايا هي طاب دو ديمونسيون. راح يكون فيها قلنا دي زونسومبل نون تيرمينو
لي زونسومبل تيرمينال. كاين ا ماجيسكيل، كاين ا مينيسكيل، هذا تيرمينال. واش راح يكون فيها؟ راح يكون فيها قالك كل رايد دو برودكسيون اللي بين الأ ماجيسكيل والأ مينيسكيل. دوك نفهمو الراجل الأولى واش تقول، الكونديسيون الأولى واش تقول، كيعود عندك الأ نون تيرمينال لي بروميي تاع الألفا، الأ ما يكونش إبسيلون. نزيدو لا رايد دو برودكسيون نتاع الأ يدير الألفا لاكاز ام ا ا. دوك كيفاه تجي مدايرة شغل كيما هكا، تجي كيما هكا طاب داناليز دو ديمونسيون، سما فيها دي لين يديكولون لي ليني يجيو فيهم لهنايا يجيو لي زونسومبل نون تيرمينال، ومنا يجيو لي زونسومبل تيرمينال. منا لهنا سما يجي الأ ماجيسكيل تاعنا، ولهنايا يجي الأ مينيسكيل. قالك الكونديسيون الاولى واش تقول، كيكون هذا الأ الاول تاعنا يكون ماهوش هذا الأ مينيسكيل، يكون أ مينيسكيل هذا تاعنا يكون ماهوش إبسيلون. واش نزيدو لهنا قالك في الام ا ا في لاكاز هذه سما نزيدو لا ريغل دو برودكسيون هذه ا ا الفا هنايا. هذه هي حاجه سامبل كما نقولوا. والاخر دوزيام كونديسيون واش تقول، كي تعود إبسيلون كاينه في لي بروميي تاع الأ، نروحو نحسبو لي سويفون تاع الأ. بون لهنايا كي نجيو نشوفو وين خرجت لنا ليبسيلون باش نحسبو لي سويفون، نلقاوها في الاس بريم. اللي خرجنا لي بروميي تاع الاس بريم هما فيهم إبسيلون. نروحو مالا واش نديرو، نحسبو لي سويفون تاع الاس بريم. على حساب واش عندنا لهنايا، هاي وين تبان اس بريم، نجيو نشوفو لهنا ماشي نشوفو وين كاينه الاس بريم في لا راسين تاع لا ريغل دو برودكسيون. لا نشوفو وين جات في لا ريغل دو برودكسيون الاس بريم اللي هنا سما كواتي هذا. واش تعطينا الكواتي هذا، يقولك لي سويفون تاع الاس بريم هما لي سويفون تاع الاس. علاش؟ كيعاد جات الاس بريم في الاخر تاع لا ريغل دو برودكسيون. وها هو القانون اللي هنا واش يقول، نابليكو تروازيام كونديسيون هذه. لي سويفون تاع البي راح يكونوا هما لي سويفون تاع الأ كعاد البي جات في الاخر تاع لا ريغل دو برودكسيون. مالا واش نجيو نحسبو حنا لي سويفون تاع الاس، ونحسبو ولي سويفون تاعها راح يكونوا لي سويفون تاع الاس هما لي برومي تاع الاس بريم على حساب كونديسيون دوزيام. لي سويفون دو بي هما لي برومي تاع البيتا. لي برومي تاع الاس بريم حسبناهم من قبل، واش فيهم او والإبسيلون. تسماها واش خرجنا لهنا لي سويفون تاع الاس دولار ساين والاو. اخي قلنا نزيدو لي برومي نتاع البيتا صوف إبسيلون. بون دوكا عندنا ثاني الاس تبان لهنايا في الكوتي هذا في لافان تاع لا ريغل دو برودكسيون. قلنا كي تعود في لافان تاع لا ريغل دو برودكسيون لي سويفون تاع الاس هما لي سويفون تاع لا راسين اللي هما الاس بريم. سويفون تاع اس فيها لي سويفون تاع الاس بريم، والاس بريم قلنا جات في لافان تاع نتاع لا راسين تاع لا ريغل دو برودكسيون. سما لي سويفون تاع الاس بريم هما لي سويفون تاع الاس اللي هما دولار ساين. مالا نجيو لهنا باش نديرو لي سويفون تاع الاس هما لي بروميي تاع الاس بريم اينيون لي سويفون تاع الاس بريم. قلنا لي بروميي لهنايا جات من لا راجل هذه، والدوزيام تاع لي سويفون جات من لا راجل هذه. لي بروميي تاع الاس بريم قلنا بدا إبسيلون هما الاو، نحيو لإبسيلون. ولي سويفون تاع الاس هما قلنا دولار ساين كعاد جات في لاكسيون دو ديبار. هذه هي اللي عطاتنا لا ريزلتا اللي هي
لي سويفون تاع الاس بريم دولار ساين او. بون نحطو في من في الكوتي هذا نحطو لي زيليمون نو تيرمينو اللي هما عندنا اس بريم او، ومنها نحطو لي زيليمون تيرمينو اللي هما الاي تي الاو البي الا والدولار ساين. دوكا في كل تقاطع هكا تاع الاي والاس نحطو لا ريغل دو برودكسيون اللي تدينا من هذا لهذا، من الاس للاي. عندنا هام لي ريغل دو برودكسيون، سما عندنا اس تدي اي او تي اس بريم، والاس تدي للأ، الاس بريم تدي او اس بريم تدي إبسيلون، الاو تدي للبي. هذا هما اللي عندنا. سما لهنايا بين الاس والاي نحطو اس اي او تي اس بريم اللي راهي لهنايا. دوكا سما نحطو وين لا راغ اللي تخرجنا لي بروميي نتاع. بون دوكا نجيو نعبيو لا طابل داناليز لنا. قلنا يخي لا طابل داناليز لنا هاي كتجي فيها دو ديمونسيون. منا عندنا لي زيليمون نون تيرمينو، ومنا عندنا لي زيليمون تيرمينو. نجيو نشوفو لهنايا نقراوها هكا، نقراو ليليمون نون تيرمينال وليليمون تيرمينال هذا واش من راغ دو برودكسيون وين لقينا لي برومي نتاع الاس فيهم الاي. من هاد لا راغ دو برودكسيون عطاتنا ريزلطا هذه. لا راغ دو برودكسيون عطاتنا ريزلطا هذيك هاي لهنايا. هذه هي لا راغ دو برودكسيون اللي عطاتنا من الاس، عطاتنا لي برومي تاعها الاي. حسبنا سما لي برومي تاع الاس قلنا هما لي برومي تاع المو هذا انيون لي برومي تاع الأ. نجيو نهزو مالا لا ريغل دو برودكسيون الأولى هذه نحطوها من تحت الإي، نحطوها لهنايا. دوكا واش عندنا لهنايا لي برومي تاع الأ جبناهم منا، لي برومي تاع الأ هما الأ. سما نهزو بين الأس والأ نحطو لا ريغل دو برودكسيون اس أ لهنايا. هاي اس أ نفوتو لي زيليمون الاخرين. عندنا لهنايا عندنا الاس بريم فيها لي برومي تاع الاس بريم هما لي برومي تاع الاو اس انيون لي برومي تاع ليبسيلون. لي برومي نتاع الاو اس فيهم الاو، زعما نروحو وين كاينه اس بريم والاو نحطو لا راغ دو برودكسيون اس تدي او اس. هاهي لهنايا اس بريم تدي او اس. لهنايا ثاني في لي برومي تاع الاو اس قلنا انيون لي برومي تاع ليبسيلون اللي هما إبسيلون. سما نحطو بين الأس بريم والأو نحطو أس بريم إبسيلون لهنا. دوك نلحقولها. نكملو مع لي بروميسا. عندنا لحقنا هنايا وين كاين إبسيلون في الأس بريم. لي برومي تاع الأس بريم لي برومي تاع الأس بريم هما لي برومي تاع الأس لي برومي تاع الإبسيلون في لي برومي تاع الأس بريم. هنا واش يقولك تاع الكونستريكسيون طابل داناليز. لهنا في دوزيام راجل اذا كان ليبسيلون كاين في لي برومي نتاع الأ سما واش نروحو نديرو نشوفو شاك بي في لي سويفون تاع الأ. سما نروحو نشوفو لهنايا واش معناها. نشوفو لي سويفون تاع الأس بريم هادو هما عندنا دولار ساين عندنا او هكا. نشوفو لي سويفون تاع الأس بريم قالك شاك بي. هنايا لي برومي تاع الأ راهي
راهي غلطة مش تاع الفا ا ماجيسكول. لي برومي لي سويفون تاع الأ، وين كاين لي سويفون تاع الأ نزيدو لا ريغل هاذيك اللي تدي من أ للألفا، من أ للإبسيلون. سما نروحو وين كاين لي سويفون، كان وين كاين الأو والدولار ساين نزيدو لا ريغل اس بريم تدي إبسيلون. دوك نشوفو كي جات في الطابلو. سما عندنا لهنايا هام لي سويفون تاع الاس بريم، فيها دولار ساين فيها او، الاو والدولار ساين نزيدو فيهم لا ريغل دو برودكسيون اس بريم تروح تدي للإبسيلون، اس بريم تدي للإبسيلون. نكملو الباقي كيما درنا مرة لي مرات اللي فاتو، وين كاينة لا ريغل دو برودكسيون اون بي لي برومي تاعها اللي كاينة بين الاو والبي، لي برومي تاع الاو هما بيس، نحطو لا ريغل دو برودكسيون اللي تدي لهذا من ليمون نون تيرمينال لليمون تيرمينال هذا. نخرجو باستنتاج مع الاخر باللي الالغوريثم الجرامر هذا ماهوش النا. علاه؟ خاطر كاش كاينه امبيغويتي، كاين دو راغل دو برودكسيون في فرد بلاصه، كاين بين الاس بريم والاو، شغل ما عندناش فرد طريق، عندنا الاس بريم للاو تدي لزوج حوايج، منا اس بريم او اس والاس بريم ايبسيلون. كي يعودو عندنا دو راغل دو برودكسيون في فرد كونون، ثم نقولو على الجرامر ماهوش النا. عندنا هاو الجرامر لهنايا او اي دي او او ولا سي او اي دي بلس والايطوال كيما حسبنا مع الاول لا طاب داناليز لونسون ليليمون نون تيرمينو لي زيليمون تيرمينو منا ومنا بين دو زيليمون هكا وين كاين لي برومي نتاع ليليمون تيرمينال يدي ليليمون تيرمينال هذا نحطو لا رايغ دو برودكسيون لي يروح بها بين الاو سي. هاي لا ريغل دو برودكسيون لي كاينه. نتبعو غير لهنايا او لي برومي لي كيما حكينا في ليطاب الاولى. كيما رانا نشوفو لهنايا ما كانش ريغل دو، ما كانش في فرد كونون دو ريغل دو برودكسيون. بعد نقولو وي الجرامر هذا راهو النا. نكملو نديرو اناليز نتاع المو بارونتيز اوفرونت سي بلس سي بارونتيز فيرمونت.